تخبرنا سورة المائدة أن أحد ابني آدم قد قتل أخاه فندم على ذلك واحتار لا يدري ماذا يفعل بجثته. كما تخبرنا أن الله بعث إليه غرابا يعلمه ماذا يفعل بجثة أخيه. ولكن لماذا أرسل الله الغراب دون باقي الطيور؟ الغراب طائر عجيب يتمتع بأنماط سلوك غير متوقعة حيرت العلماء، وينتمي هذا الطائر إلى العائلة الغرابية التي تضم 30 جنسا و116 نوعا. إذا وضعت للغراب ماء قليلا في إناء عميق لا يستطيع أن يصل إليه بمنقاره، فإنه يلتقط الحصى ويلقي به في الإناء حتى يرتفع منسوب الماء ويشرب. وشوهدت الغربان وهي تلقي على الطرق العامة ما لم تستطع فتحه من الثمار حتى تقوم السيارات بدهسها فتصبح سهلة في متناول مناقيرها. كما شوهدت الغربان وهي تقلد الصيادين في عمليات صيد السمك بمهارة فائقة يحسدها عليها الصيادون. إن هذه الميزات التي يتسم بها الغراب دون غيره من الطيور دفعت بعض الشعوب إلى اعتبار الغراب شعارا للحكمة، كما أن هذه الميزات التي يتسم بها الغراب هي التي جعلته يقف من ابني آدم موقف المعلم. ولكن ما رأيكم أن آيات هذه القصة ستبهركم بمفاجآت وعجائب أخرى، عجائب غير مسبوقة. تأمل الآية التي استمعنا إليها منذ قليل. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فبعث الله غرابا يبحث في الأرض ليريه كيف يواري سوءة أخيه قال يا ويلتى أعجزت أن أكون مثل هذا الغراب فأواري سوءة أخي فأصبح من النادمين. صدق الله العظيم.